مساء الخير أحبائي وأعزائي مع قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة التي تعشق جمهورها وتكون تحت أقدام كل جمهورها المحبين. أشكركم على كل تعليقاتكم الجميلة، أشكركم على محبتكم، أشكركم على لايكاتكم وتعليقاتكم فوق الرائعة. حقيقي مشتركين جمال، مشتركين محترمين، مشتركين أنا بعشقهم وبحبهم، لانهم فعلا يعني كل كلامهم ايجابي سواء كان بالنقد او بالسلب. النهارده عندنا مواضيع كتير قوي عايزكم تسمعوها للاخر، في مواضيع هتعجبكم. لقاء الخميسي بتقول ايه؟ صحابي مسيحيين ومش هسمح لحد يكفرهم، واللي مش عاجبه يخرج من صفحتي. لقاء الخميسي بتقول كلام جميل جدا. ردت الفنانة الجميلة لقاء الخميسي رد ناري على أحد المعلقين على منشور لها لقيامه بتكفر المسيحيين وإينتهم، وقالت من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: بس اسكتوا شوية، بطلوا قلة أدب وألفاظ وتجريح وتكفيري يا بني آدمين. هو الله ولاكم خليفة لي في الأرض؟ بس كفاية جهل، أحكام كفاية تعنت، كفاية مهزلة. وأضافت لقاء: كل واحد مش عاجبه البوست يخرج فورا من صفحتي وملوش الحق يعلق عندي. أنا أصحابي مسيحيين، اتربيت معاهم وكلت معاهم عيش وملح، وما اسمحش بالتجريح قبل ما تفتح بقك بالتكفير والوقاحة. اقرأ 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 وفكر وشغل عقلك. احنا كمسلمين تعدادنا في العالم كله لا يزيد عن 33%، بقية الناس بمعنى كده كلهم كفروا وهيدخلوا النار. وتبعد وسيادتك بألفاظك الكريهة وكرهك وحقدك وغضبك هتدخل كده الجنة. محدش ليه الحق انه يهين اصدقاء المسيحيين وايا كانت ملتهم او جنسيتهم. الامراض دي مش مقبولة اطلاقا. كفاية بقى، كفاية قلة ادب. وكانت الفنانة حنان ترك اثارت الجدل من قبل بعد تصريحاتها عن الاحتفال بالكريسماس وشراء شجرة الكريسماس والملابس الخاصة به، وقالت من خلال حسابها الشخصي الفيسبوك: بلاش تشتروا ملابس تخص الاحتفال بالكريسماس، وبلاش تتصوروا جنب الشجرة يا جماعة، هذه تقاليد ضد ديننا وعقيدتنا. ونالت هجوم شديد من الفنانين والأقباط. يعني كل واحد حر يقول اللي هو عايزه، احنا كمسيحيين ما بنحجرش على حد ابدا. عاجل جدا عن حالة ابونا مكاري يونان الان بعد نياحة زوجته. ماذا حدث في مداخلة هاتفية معنا يوضح تفاصيل نياحة تسوني زوجة ابونا مكاري يونان، حيث يوضح لنا انه خبر محزن في ايام العيد وفاة زوجة ابونا مكاري يونان كاهن الكنيسة المرقسية متأثرة بكورونا بعد إصابة أبونا مكاري يونان بفيروس كورونا المستجد. حيث أضاف لنا الصحفي أنه بعد إصابة أبونا مكاري يونان وزوجته بفيروس كورونا المستجد تم نقلهم إلى أحد المستشفيات لتلقي العلاج، ولكن زوجة أبونا مكاري كان التأثير سريع عليها بسرعة الوفاة. وأكد لنا الصحفي جرجس قدسي أن أبونا مكاري يونان ما زال في العناية المركزة يتلقى العلاج وما زال تحت الرعاية، ونحاول أن نطمئن عليه. وفي سياق متصل قال لنا أن خبر إصابة أبونا مكاري يونان وزوجته خبر أحزن الكثير من المسيحيين، خاصة أن أبونا مكاري يونان يتمتع بشعبية كبيرة وحب كبير بين المسيحيين. ويؤكد هذا الخبر بإصابة كل من أبونا مكاري يونان وزوجته بفيروس كورونا المستجد أن لابد أن نأخذ حذرنا من موضوع فيروس كورونا، لأنه في هذه الفترة الأخيرة بالتحديد بدأ يعيد انتشاره في العالم أجمع. وأشار أن هناك كنائس في أمريكا بها إصابات بين كهنة، والإصابات تتزايد بشكل كبير. ففي أمريكا كان هناك إصابة حوالي 1,000,000 شخص. وفي سياق متصل أنه قد رفع المسيحيون
بالكنيسة المرقسية صلوات وصوم انقطاع للصلاة قبل العيد لطلب الشفاء لأبونا مكاري وزوجته، ولكن في النهاية بعد انتقال زوجته إلى السماء يعزينا ونعزي في انتقال زوجته وكل الأسرة، ونتمنى الشفاء لأبونا مكاري يونان في أقرب وقت، ونطلب من الله أن يرفع عن العالم الوباء الذي أصبح شيء صعب على البشرية ويهدد كل البشرية. وأنا بصفتي كصحفي مسيحي أطلب الصلاة وأن ندعو الصلاة إلى هذا الكاهن العظيم. لا تترك الفيديو واسمع الجديد والجديد. أحد المدرسين في فيديو رقصة معلم المنصورة، رقص معلمة المنصورة يكشف ما حدث له بسبب الفيديو المنتشر. ماذا حدث؟ قال حاتم أحد المدرسين المحالين للتحقيق في واقعة رقص معلمة المنصورة أن زميلتهم آية وبيوتهم جميعا تعرضت للأذى بسبب تعليقات المواطنين على فيديو الرقص خلال الرحلة، مؤكدا حتى لو أخطأنا فكل يوم يتم الضرب فينا من جميع الجهات، والأمر تطور إلى خراب البيوت، ولا أعلم متى يتوقف الناس عن الحديث في هذا الموضوع. المدرس يقول: مدرس زوجتي وأولادي غاضبون مني للآن حتى الآن. وأضاف: زوجتي وأولادي غاضبون مني للآن، وزملاء أولادي يقولون لهم أبوكم بقى ترند، ونتعرض للتنمر شديد وضغوط كبيرة بعد نشر هذا الفيديو، وكنا قد خرجنا لهذه الرحلة لنتخلص من بعض المعاناة اليومية والمشاكل التي نعيشها، فدخلنا في مشكلة أكبر منها، تعرضنا إلى الإهانات والتجريح. وطالب المدرس كل من لديه رأى في هذا الأمر عليه أن يحتفظ به لنفسه. كفاية ما حدث لنا وبيوتنا من إهانات وتجريح. فجأة أصبح كل الناس بلا ذنوب ولا يرون إلا الخطأ الذي وقعنا فيه. وأقول في هذا الموقف قول سيدنا المسيح، قول ربنا وإله: من كان منكم بلا خطيئة فليرميها بحجر. وهذا في قصة سيدة وقعت في الخطيئة، وآيات كثيرة أيضا في القرآن تمنع الكلام بهذه الصورة. ونحن كنا في رحلة عامة وعلى مركب عفوا وتم تصويرنا لاستغلال هذا الفيديو ضدنا. وبحسب تصريحاتها الأخيرة دمر فيديو رقص معلمة المنصورة حياتها الشخصية، ووصل الأمر إلى أن ألقي زوجها يمين الطلاق عليها بعد الهجوم الكبير التي تعرضت له بعد انتشار الفيديو الذي سجل خلال رحلة نظمتها نقابة معلمين المنصورة للأعضاء وأسرهم خلال شهر ديسمبر الماضي. وهذا ما أكده لنا زملاء آية معلمة اللغة العربية المتطوعة، والتي تقدمت باعتذار عن العمل بعد انتشار الفيديو. وتمنت آية أن يتم غلق الموضوع قائلا: أنا عايزة الناس تنساني لأنهم تسببوا في تدمير بيتي وأتعرض لضغوط كبيرة بسبب ما يتم نشره. وهذا نقلا عن جريدة الوطن. خبر آخر وهو الخبر الجميل أيضا. نتحدث الأول قبل أن نتحدث عن باقية الموضوع، هناك موضوع أهم وفي غاية الأهمية، وهي أن لا ننسى ربنا وإلهنا إله المجد. سوف نكمل أيضا مرة أخرى الباقية، ولكن فدعونا نقول المزمور من مزامير داود النبي تحل علينا بركاته أمين. المزمور 124: لولا الرب الذي كان لنا، ليقل إسرائيل: لولا الرب الذي كان لنا عندما قام الناس علينا، إذا لابتلعونا أحياء عند احتماء غضبهم علينا، إذا لجرفنا الماء لعبر السيل على أنفسنا، إذ عبر على أنفسنا المياه الطامية. مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم، إن فلتت أنفسنا من العصور من فخ الصيادين. الفخ انكسر ونحن الفتنا، عوننا باسم الرب الصانع السماوات والأرض. هللويا. المزمور 125 والأخير:
المتوكلون على الرب مثل جبل صهيون الذي لا يتزعزع بل يسكن إلى الدهر. أورشليم الجبال حولها والرب حول شعبه من الآن وإلى الدهر الدور. لأنه لا تستقر عصا الأشرار على نصيب الصديقين، لكن لا يمد الصديقون أيديهم إلى الآثام. احسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيم القلوب، أما العادلون إلى طرق معوجة فيذهبهم الرب مع فاعل الإثم. سلام على إسرائيل. هللويا. إسرائيل مش اللي هي إسرائيل اللي في بالكم، لا، إسرائيل هو يقصد بيه شعب الله المختار. شعب الله المختار اللي هو الشعب اللي بيؤمن بربنا، الشعب اللي ما يقدرش ينسى ربنا. هم ما هواش إسرائيليين دلوقتي ولا اليهود، لا خالص، ده موضوع تاني خالص. طيب دلوقتي كمان في موضوع تاني. قاصد بتقول الأخت آية، قاصد يشهر بيا ويدمرني. معلمة الدقهلية تكشف دافع مصور فيديو الرقص. هذا الإنسان الوضيع، هذا الإنسان السافل. أكدت آية يوسف معلمة الدقهلية ضحية انتشار فيديو الرقص الخاص برحلة لمعلم المنصورة أن لديها 3 أبناء بنين حالتهم النفسية اتدمرت بسبب تداول فيديوهات الرحلة الخاصة بها. وقالت زملائهم في المدرسة بيسألوهم عن أمهم وعن الفيديوهات. وقالت في تصريح للمصري اليوم اللي صور الفيديوهات كان قاصد ومتعمد يشهر بيا، وده واضح جدا لأنه عمل زوم عليا أنا بس، رغم إن كان في مدرسات غيري بيرقصوا تقريبا كل الرحلة رقصت سواء ستات أو رجالة، لكن الفيديوهات اللي تم نشرها كان مقصود بيها تدميري، وسواء رجل أو ست اللي عمل كده منه لله، لأنه دمر أسرتي وأولادي. والولاد حاليا مش قادرين يروحوا المدرسة ونفسيتهم أصبحت متدمرة بسبب انهيار الأسرة، وكمان لأن أمهم أصبحت حديث للناس، وكل واحد نصب نفسه عمل نفسه قاضي وجلاد. وهم كانوا معايا في الرحلة وشافوا كل حاجة وعارفين إن أمهم مظلومة. وبكت وهي بتقول اللي صورني ونشر الفيديوهات والصور قاعد في بيته دلوقتي وسط أولاده، لكن أنا وولادي أصبحنا لوحدنا، وسيرتنا أصبحت لبانة على كل لسان، على كل من هب ودب يعمل واعظ ورقيب على الأخلاق، رغم إن كل واحد في حياته الخاصة الله أعلم بيه. وإذا كانت لسه مش عارفة مين عمل كده، لكن هو إنسان مريض وسافل ووضيع، وربنا ينتقم منه، لأنه من وقت الواقعة دي بصلي وأقول حسبي الله ونعم الوكيل فيه، لأن الفيديوهات كان مقصود بيها إنه يشهر بيا، وكانت بتقرب مني بشكل يخلي اللي يتفرج يفتكر إن في حاجة غلط. لكن وأقسم بالله هي بتقول كلنا كنا بنرقص، وكل اللي موجود كان معاه أسرته، وكلنا أسرة مع بعض في مكان مفتوح بنضحك وبنلعب وبنتسابق، لكن ما كناش نعرف إن بينا إنسان أو إنسانة معدومة الضمير بالشكل ده. وقالت أولادي كانوا بيفرحوا بالرحلات دي وبينتظروا، لكن دلوقتي اتعقدوا من الناس والرحلات ومش عايزين يخرجوا من البيت. ولا انا، رغم ان عندي امتحانات الماجستير والمفروض ان اكون بستعد واذاكر، لكن للاسف حاسه ان كل حاجه انهارت علشان ناس بتتسلى بسمعه الناس، وربنا اعلم بكل واحد، وحسابنا كلنا عند ربنا، وهيجازي كل واحد باللي بيعمله. وقالت انا بقول تاني وبقول تالت، انا ما عملتش حاجه غلط استحق عليه كل التعليق على المشنقه كده. انا كنت في رحله لمعلمين ومعلمات باسرهم، وكلنا ضحكنا ولعبنا ورقصنا وهزرنا، لكن كل واحد شاف اللي حصل من وجهه نظره هو بس. وبالصوره اللي صدرها اللي صور الفيديو، لو الصوره كانت اكبر كان ظهر باقي الناس اللي بترقص وتلعب معانا. لكن هقول ايه غير انه منه لله وربنا ينتقم منه اللي صور ونشر. وقالت يا ريت الناس تنسى بقى وتبطل كلام في القصه دي، وبقول لهم خلاص بيتي اتخرب وشغلي اتدمر وانا واطفالي حالتنا النفسيه سيئه. ايه المطلوب تاني عشان تسيبونا بحالنا؟ وكان علي عبد الرؤوف تبع وزارة التربية والتعليم في الدقهلية قرر إحالة 5 معلمين بإدارة غرب المنصورة التعليمية للنيابة الإدارية
بعد التحقيق معهم بالشؤون القانونية بالمديرية لقيامهم بالمشاركة في وصلة رأس على مركب نيلي أثناء مشاركتهم في رحلة نظمتها نقابة المعلمين بغرب المنصورة، بعدما قام بعض الأشخاص بتداول الفيديو لهم أثناء الرقص على موقع التواصل الاجتماعي. وده أنا قلناه لكم من جريدة المصري اليوم. الموضوع خلص؟ لا، الموضوع ما خلص. ليه؟ نكشف سر الدقيقتين اللي تسببوا في صدمة في حياة معلمة الدقهلية. معلمة الدقهلية بتكشف سر الدقيقتين اللي سببوا لها في حياتها صدمة، دقيقتين سببوا في طلاقها. قصة كاملة لواقعة معلمة الدقهلية ضحية فيديو الرقص آية يوسف. مقطع فيديو مدته دقيقة و55 ثانية قلب حياة آية يوسف معلمة لغة العربية بمحافظة الدقهلية رأسا على عقب، وتسبب في فقدان وظيفتها التي مدام حلمت بالتعيين بها على مدار 3 سنوات، وانهيار حياتها الأسرية بعدما طلقها زوجها. وتداول هذا الفيديو لرقص معلمة بالدقهلية. أظهر الفيديو المعلمة وهي تشارك مجموعة من زملائها الرقص على المركب خلال رحلة أسرية عبارة عن أسرة خاصة نظمتها نقابة المعلمين لمحافظة القاهرة للترفيه والابتعاد عن ضغط العمل. على مدار 3 أيام تداول مستخدمو مواقع التواصل الاجتماعي مقطع الفيديو بكثافة، وما زال متصدرا الترند الآن، لكنه أثار موجة من الجدل حول تصرف المعلمين، وانقسمت التعليقات بين ما مؤيد ورافض. معلمة الدقهلية تعلن أنها تم طلاقها وبتقول بيتي اتخرب. وأثناء الرحلة شاركت إحدى المعلمات الرقص مع زملائها، وقام أحد الأشخاص الموجودين بالتقاط مقاطع فيديو لها ثم أرسله لمديرية التربية والتعليم بمحافظة الدقهلية وتقديم شكوى ضد كل من ظهر في الفيديو كما بثه على موقع التواصل الاجتماعي. فتحت المديرية تحقيقا مع 5 معلمين ليس من بينهم المعلمة، كونها تعمل بالتطوع دون أجر وغير مقيدة على قوة العاملين بالمديرية. وتقرر إحالة الواقعة للنيابة الإدارية. وفي تصريحات لنا أكدت المعلمة أنه تقرر مجازاتها ونقلها لمدرسة تبعد عن منزلها 30 كيلومتر، لكنها رفضت لاستحالة أنها تترك أبنائها الصغار واضطرت للتنازل عن وظيفتها. وأكدت أنها كانت تعمل دون أجر لمدة 3 سنوات، وما أن أدركت وزارة التربية والتعليم اسمها ضمن من سيتم تعيينهم بالحصة، تم تسريب الفيديوهات لإبعادها عن العمل وتشويه صورتها وسمعتها، مشيرا أن زوجها طلقها بعد تداول الفيديوهات. وحدثت خلافات مع أسرتها، كما أصيبت بحالة اكتئاب شديدة جراء ما تعرضت له من إهانات وشتائم نالت منها ومن حياتها. وأكدت المعلمة أنها لن تترك حقها وستحرر محضرا ضد كل من قام بتصويرها دون علمها. وسرب الفيديوهات على موقع التواصل الاجتماعي، وتناشد وزير التربية والتعليم وتناشد رئيس الجمهورية لإعطاء ورجوع حقها. ونالت تلك القضية اهتماما كبيرا من أصحاب الفتوى والفنانين والذين بادروا لكتابة منشورات دعما لهذه المعلمة معلمة الدقهلية، مطالبين بضبط مصور الفيديو لانتهاك حرمة حياتها خلال رحلة مع أصدقائها بعيدا عن الوظائف وبعيدا عن العمل. وعلق الدكتور خالد عمران أمين الفتوى بدار الإفتاء المصرية وخلال مداخلة هتافية قائلا: الدين حثنا على احترام الخصوصيات، ونذكر أن الرسول الإسلام عاب على شخص لما دخل بعض الأماكن يظن بها أنه يشرب الخمر وبدون استئذان، وأن له حقه في اختراق الخصوصيات محرم. وأضاف: التصوير والنشر بصرف النظر عن الأخطاء واستخدامه ونشره ليس من حقه،
ويحرم عليه أن يفعل ذلك، ألا أن ينصب نفسه، أن يجعل نفسه قاضيا أو مقوما على سلوك الناس. كما قال الشيخ مبروك قاضية: إن رقص المعلمين تصرف مهينا لمهنتهم وغير مقبول، لكنه استنكر بشكل أكبر تصرف الزملاء المحيطين بهم ممن قاموا بالتصوير ونشر الفيديوهات بهذا الشكل، مؤكدا أن القائم على التصوير والنشر هو المذنب والمجرم الحقيقي في الواقع. ودعمت سمية الخشاب معلمة الدقالية عبر تغريدة على موقع تويتر قائلة: لو كل إنسان اتلهى بنفسه وربنا حسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي صورها وخرب بيتها، اشتغلوا بنفسكم بقى، كلكم عيوب والله، من منكم بلا خطية فليرجمها أولا بحقر، كما قال السيد المسيح. الدين مين اللي نزله؟ ربنا ولا البني ادمين، ربنا هو اللي هيحاسبنا، ربنا مش شويه يا بني ادمين، انتوا كلكم غلط وكلكم عيوب، صلحوا من نفوسكم قبل ان تخرج القذى الذي في عين اخيك، اخرج الخشبه التي في عينك كما قال السيد المسيح. ايضا لا تؤذوا الناس وتخربوا بيوتهم. واضاف عبر تويتر قائلا لها قائلة: واعتقد والله اعلم ان اللي صورها يا اما واحدة حاقدة وغيرانة منها، او واحد مريض ونيته سودة وبرضه غيران منها. لو كان واحد يخليه في حاله ويسلك حياتنا سنتغير للأفضل. فعلا الجهل كارثة كبيرة أحبائي وأعزائي. لا تنسى، انتظر هناك بعد رقصة مع فنانات حقيقية انفصال إيمي سمير غانم وحسن الرداد وزوجة أبيها الثانية. ماذا بعد؟ كشف الدكتور أشرف زكي نقيب المهن التمثيلية حقيقة الشائعات المتداولة حول انفصال الفنان حسن الرداد عن زوجته الفنانة إيمي سمير غانم، وقال وأضاف إن الأقاويل المترددة حول الانفصال هو شيء غير حقيقي. وطالب نقيب المهن التمثيلية من مروجو الإشاعات أن يتركوا الوسط الفني في حاله، مشيرا إلى أنه تم الترويج لإشاعة حول انفصاله عن روجينا وأصبح الأمر سيء للغاية. وقد انتشرت إشاعات الساعات الماضية عن انفصال حسن الرداد وإيمي سمير غانم بعد ظهور فيديو متداول وهو يرقص مع غادة عادل، وتكرار الأمر مرة أخرى بعد ظهوره فيديو آخر يرقص مع ريم مصطفى على الأغنية الخاصة به. وهذا أيضا نقلا من أخبار اليوم، وهو لا يوجد أصلا زوجة ثانية لسمير غانم رحمه الله. خبر أخير وهو خبر مؤلم: والد مارينا مجدي: وحشتيني قوي يا مارينا، أرجوكي ارجعي لي، مش عارف أعيش من غيرك. في عيد الميلاد المجيد نشر الأستاذ مجدي سعد والد الفتاة القبطية المختفية مارينا سعد فيديو من داخل أوضة مارينا حتى يوجه رسالة لابنته ويكشف تفصيلات ما حدث قائلا: وحشتيني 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 قوي يا مارينا، عشان خاطر بابا ارجعي، أنا مش قادر أعيش من غيرك. وأضاف: أنا بنتي اختفت من يوم 27/10/2021 أثناء عودتها من معهد السياحة والفنادق بمنطقة الهرم، وكنت أتحدث معها في التليفون أثناء طريقها المنزل، وفجأة تليفونها اتقفل وحتى الآن لا أعلم عنها شيء. وقمت بتحرير محضر في قسم إمبابة يحمل برقم 12890 إداري، وطلبت من فخامتهم حل لغز اختفاء ابنتي حتى يعيدوا البهجة إليها ويفسدوا مخطط ساعات الفرقة بين أطياف الشعب أقباط مسلمين ومسيحيين. واستغاث والدها استغاثة عاجلة من قبل بعد اختفائها وبعد الصمت والخوف، وقال إن ابنته 19 سنة وهي تدرس بمعهد السياحة وفنادق بالهرم وتقيم بالجيزة، وتكون ابنته الكبيرة ولديها شقيقها الأصغر، ووالدتها تعاني من عدة أمراض. وخرجت ابنتي من يوم 27 أكتوبر 2021 إلى معهدها، ومن وقتها لم تعود ولم نعرف عنها أي شيء، وهاتفها تم إغلاقه. وبعد تغيبها بيومين ذهب والدها إلى السجل المدني حتى يستخرجوا لها شهادة ميلاد، فكانت المفاجأة الكارثية أنها قامت بتغيير ديانتها وأصبحت مسلمة. وأكمل عم مجدي قائلا: وبعد مرور عدة أيام فوجئ بشخص اسمه عبد النبي يتصل عليه ويقول له: ابنتك معانا ولا تبحث عنها لأنها تزوجت الآن من ابن عصام، وأنا صرفت على بنتك 400,000 جنيه وإياك أن تبحث عنها. وقام ابنها الاتصال
فانصدم والدها وتسبب صدمتي في عدم ذهابي لشغلي. ربنا يعينك ويقويك ويحافظ عليك ويبعد عنك كل شر. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأشكركم على استماعكم للفيديو إلى أكمله وإلى آخره. لكم مني الحب والتقدير. لا تنسوا الاشتراك في قناة الملكة والأمير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير وكل سنة وأنتم طيبين. عيدت امبارح بعيد الميلاد المجيد، عيد ميلاد يسوع المسيح. النهاردة عندنا بعض الأخبار اللي صراحة أخبار يعني حاجة تحزن وتبكي من الشعب المصري اللي قاعد فاضي، قاعد بيتسلى على الناس، قاعد مترصد الناس، قاعد بيخش جوه بيوت الناس بطريقة عجيبة، قاعد باصص على كل واحد وبيتكلم عليه، وقاعد متفرغ لغيره، مش فاضي لشغله ولا فاضي لأي حاجة غير ان هو فاضي يخرب البيوت. معلمة الدقهلية في نبأ مؤسف: جوزي طلقني وبيتي اتخرب بهذا الفيديو. واحدة غلبانة فرحانة قامت ورقصت او ان عملت حاجة. بتقول الصحفي جرجس قدسي المعروف بيقول ان هنا معلمة الدقهلية جوزها طلقها بعد ما اثار الفيديو الخاص بها وهي بترقص على احدى المراكب جدلا. طيب بتقول ان تعليم الدقهلية تم الغاء تطوع معلمة الفيديو الرقص. وقالت معلمة الدقهلية في تصريحات لقناة العربية ان جوزها طلقها بعد انتشار الفيديو وما تبعه من ضجة في أوساطها المهنية والعائلية. بيشير كمان إن رد فعل الزوج كان تصرف طبيعي بسبب ما سمعه بعد الواقع. وتابعته إن الفيديو اللي انتشر ليها وهي ترقص سبب في خراب بيتها. بتقول إنها لم ترتكب أي ذنب لتواجه هذا المصير، وناشدت المعلمة الجميع بتركها وشأنها بعدما خسرت حياتها الزوجية وخسرت وظيفتها بسبب هذا الفيديو، مؤكدا انها خسرت كل شيء جميل بسبب تصرف غير امين صدر عن شخص كان معهم في الرحلة وهو انسان سافل وواطي. واكدت انها لن تسامحه على الاطلاق لما سببه لها من اذى وضرر سيلاحقها حتى نهاية العمر. هذا الخبر نقلناه من اخبارنا اخبار اليوم. المعلمة ضحية الفيديو الرقص بالمنصورة: أنا غلطت وزمايلي والناس دبحوني. إزاي؟ بيقول أيضا برضو الصحفي جرجس قدسي: الرقص مع عدد من زملائها معلمي المنصورة على ظهر مركب في رحلة نظمتها نقابة المعلمين بالدقهلية. في تصريح خاص: أنا غلطت وزمايلي والناس دبحوني واتطلقت وبيتي اتخرب. وبتقول المعلمة ان بعض زملائها طبعوا كمان صورها وهي بترقص بحركات معينة وجمعوا الفيديوهات الخاصة بالرحلة على الاسطوانات وارسلوها لمديرية التربية والتعليم التحقيق ام لطفلين. ياه، ده مترصدين لها بقى. واوضحت الضحية ان لديها طفلين، احدهما في الصف الرابع الابتدائي وسيؤدي امتحاناته الاسبوع المقبل، وبسبب ما حدث لا تستطيع مراجعة دروسه واعداده للامتحان، قائلا: هروح معاه ازاي وحد يتنمر عليه، كمان عندي امتحانات بعده ومش عارفة اذاكر ولا اعيش. وقالت المعلمة ان والدتها اصيبت بوعكة صحية وارتفاع في السكر بسبب ما حدث لها، كما انها تعاني من الاكتئاب بسبب ما يتداول عنها. بتؤكد انها لا توجد خلافات لها مع اي شخص داخل منظومة التعليم او خارجه حتى ينتقد منها بهذا الشكل. واكدت انها في تصرفاتها لم تقصد الاساءة لزوجها ولا ابنها، لكنها شخص مارس حياته بشكل طبيعي وعفوي، مؤكدا ان مديرية التربية والتعليم قررت نقلها للمدرسة تبعد عن بيتها 30 كيلو متر، لكنها رفضت قائلا: قلت لهم حرام عليكم، انا ما باخدش فلوس، ازاي اروح 30 كيلو رايح و30 كيلو جاي؟ قالوا لي ده اللي عندنا، وقلت لهم مش هاجني على عيالي عشان الوظيفة، واتنازلت عن التعيين وجوزي طلقني وبيتي اتخرب منهم لله.
وقالت كمان: تسبب هذا الفيديو في انفصالي نهائيا عن زوجي بسبب الانتشار والرواج الكبير لمقطع هذا الفيديو والتعليقات السخيفة التي أساءت لزوجي، معلقا: أنا مراعية مشاعر جوزي ومقدرة وصلنا لمرحلة الانفصال. وقالت وهي بتبكي: كان هدفي أن أربي أبنائي وأن أراعي مشاعر جوزي بسبب السوشيال ميديا والتعليقات السخيفة اللي كانت بتسيء لجوزي. وقعدت تنهمر من البكاء: أنا أولادي صغيرين، الكبير في رابعة ابتدائي وامتحاناته بعد 10 أيام، وكل ما أخشاه هو التنمر على أولادي من المدرسين أو زملائهم بالمدرسة. وقالت حديثها للرئيس ووجهته للرئيس عبد الفتاح السيسي والدكتور طارق شوقي وزير التعليم: عايزة حقي، أنا عندي 30 سنة ومش وحشة للدرجة دي، والدتي كمان اتضرت بسببي ونقلوها المستشفى لأنها مريضة سكر ومريضة بالاكتئاب، وحسبي الله ونعم الوكيل. عندنا موضوع آخر: هعمل زي بسنت، رد فعل صادم من معلمة المنصورة بعد طلاقها. بتقول المعلمة اللغة العربية بإحدى مدارس المنصورة إنها تفكر في الإرهاق نفسها بعد الإساءات التي تعرضت لها عبر مواقع التواصل الاجتماعي أثر انتشار فيديو لها وهي ترقص أثناء رحلة نيلية على مركب. وذكر الإعلامي مصطفى بكري ببرنامج حقائق وأسرار المذاع على قناة سد البلد إن مدرسة المنصورة أبلغته بتصريحات إنها تفكر في الانتحار مثل بسنت فتاة الغربية التي تم ابتزازها من جانب شابين بصور ملفقة لها، مما جعلها تنتحر عن طريق تناول حبة حفظ الغلال في الشرقية. وقال الإعلام مصطفى بكري إن أحد الأشخاص صور مدرسة المنصورة أثناء رحلة مع زملائها وارتكب جريمة بنشر الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي بدون إذنها، وهدم بيتها وجعل أبناؤها يشعرون بظلم كبير. وتساءل مصطفى بكري: إلى متى يستمر هذا الغل والظلم وعدم الالتزام بالقيم الأخلاقية وتدمير حياة الآخرين دون وجه حق؟ وقال مصطفى بكري إنه تحدث مع آية يوسف مدرسة المنصورة وقالت إن ما يفعله البعض على مواقع التواصل الاجتماعي يدفعها لمصير بسنت خالد بعدما ساهم الفيديو المتداول في تفكيك أسرتها. وأضاف مصطفى بكري: يكفي ما حدث من تطاول بقى واختراق للخصوصية، كفاية كده، ولازم نحاسب كل من تسول له نفسه هدم حياة الآخرين. وقال: أنا أثق في الجهات الرقابية في إنها تحقق العدل والقصاص للمظلمين. ومن ناحية أخرى قالت آية يوسف المعروفة إعلاميا باسم معلمة الدقهلية إن جوزها قام إنه طلقها بعد ما أثار الفيديو الخاص بيه وهي ترقص على إحدى المراكب جدلا كبيرا. وقالت معلمة الدقهلية في تصريحات لقناة العربية إن جوزها طلقها بعد انتشار الفيديو وما تبعه من ضجة في أوساطها المهنية والعائلية، مشيرا إلى أن رد فعل الزوج كان تصرف طبيعي بسبب ما سمعه بعد الواقعة. وتبعت أن الفيديو الذي انتشر لها وهي ترقص تسبب في خراب بيتها، وقالت إنها ما ارتكبتش ذنب عشان تواجه هذا المصير. ونشدت المعلمة الجميع إنه يتركها بشأنها بعد ما خسرت حياتها الزوجية وخسرت وظيفتها بسبب هذا الفيديو، مؤكدا إنها خسرت كل شيء جميل بسبب تصرف غير أمين صدر من شخص كان معهم في الرحلة، شخص سافر، شخص قليل الأدب. وأكدت إنها لن تسامحه على الإطلاق لما سببوا لها من أذى وضرر سيلاحقنا حتى نهاية العمر. وإحنا كمان معاكي في هذا الكلام لأنه طبعا حاجة مش محترمة ولا كويس. كمان حصل هجوم ناري على إلهام شاهين بسبب ما فعلته في جنازة مها أبو عوف، لن تصدق ردها. ترصد للناس بقى أصبح أمر غير مرغوب فيه. تداول عدد من مواقع التواصل الاجتماعي مجموعة من الصور برضو للفنانة إلهام شاهين أثناء حضورها جنازة الفنانة الراحلة مها أبو عوف اللي رحلت عن عالمنا في الساعات الأولى من يوم الخميس. وانتقد العديد من الجمهور على الفنان إلهام شاهين بسبب ظهورها وهي راكعة في صلاة الجناز عشان ترد على الجمهور: يا أغبياء، أنا ما بصليش صلاة الجناز عشان صلاة الجناز ليس بها ركوع أو سجود، ولكن أنا بصلي صلاة الظهر، بلاش كفاية كده.
وأوضحت إن وقت التقاط الفيديو لها وهي تصلي كانت تصلي صلاة الظهر ولم تكن صلاة الجناز قد بدأت بعد. وتابعت في برنامج كلام الناس المعروض على قناة MBC قائلا: دي مش صلاة الجناز، دي صلاة الظهر، صلاة الجناز معروف لا فيها لا ركوع ولا سجود. وانتقد الكثير من الجمهور ظهورها بدون حجاب أثناء صلاة الجنازة، لترد إلهام شاوين قائلا: الطرحة اتزحلقت وكانت مدللة على كتفي، ما خدتش بالي اللحظة وبعدين أدركت ورفعتها. إيه مدى تفاهة الشعب الغريب ده اللي قاعد يعني يترصد للناس. عاجل جدا أيضا عن حالة أبونا مكاري يونان الآن بعد أن يحت زوجته اليوم. الحقيقة في مداخلة وظيفية مع الأستاذ جرجس قدس الصحفي بيوضح تفاصيل نياحة تسوني زوجة أبونا مكاري يونان، وبيوضح إنه خبر محزن في أيام العيد وفاة زوجة أبونا مكاري يونان. كان الكنيسة المرقسية متأثرة بكورونا بعد إصابة أبونا مكاري يونان بفيروس كورونا المستجد، حيث أضاف أنه بعد إصابة أبونا مكاري يونان وزوجته بفيروس كورونا المستجد تم نقلهم إلى إحدى المستشفيات لتلقي العلاج، ولكن زوجة أبونا مكاري يونان كان التأثير سريع عليها بسرعة الوفاة. ويؤكد لنا أن أبونا مكاري يونان ما زال في العناية المركزة يتلقى العلاج وما زال تحت الرعاية، ونحاول أن نطمئن عليه. وفي سياق متصل يؤكد شكري أن خبر إصابة أبونا مكاري يونان وزوجته خبر أحزن الكثير من المسيحيين، خاصة أن أبونا مكاري يونان يتمتع بشعبية كبيرة وحب كبير بين المسيحيين. ويؤكد هذا الخبر بإصابة كل من أبونا مكاري يونان وزوجته بفيروس كورونا المستجد أن لابد أن نأخذ حذرنا من موضوع فيروس كورونا، لأنه في هذه الفترة الأخيرة بالتحديد بدأ يعيد انتشاره في العالم كله. وأشار لنا الصحفي جرجس قدس أن هناك كنائس في أمريكا بها إصابات بين كهنة، والإصابات تتزايد بشكل كبير. ففي أمريكا كان هناك إصابة حوالي 1,000,000 شخص. وفي سياق متصل يؤكد لنا الصحفي جرجس قدس أنه قد رفع الأقباط بالكنيسة المرقسية صلوات وصوم انقطاع للصلاة قبل العيد لطلب الشفاء لأبونا مكاري وزوجته، ولكن في النهاية بعد انتقال زوجته إلى السماء نعزي أبونا مكاري يونان في انتقال زوجته وكل الأسرة. ويتمنى الصحفي جرجس قدس الشفاء العاجل لأبونا مكاري يونان في أقرب وقت، ويطلب من الله أن يرفع عنا العالم كله الوباء الذي أصبح شيء صعب على البشرية ويهدد كل البشرية. وشكرا لكم أحبائي وأعزائي. هو خبر يعتبر أخير، تحذير لجميع الفتيات جردها من ملابسها بالقوة وقام بتصويرها بالقوة، قضية ابتزاز جديدة لشاب ملعون. قرر المستشار علاء السعدني المحامي العام الأول لنيابة جنوب المنصورة الكلية إحالة مبيض محارة إلى محكمة جنايات المنصورة، وذلك لابتزاز فتاة تقدم لخطبتها ورفضته أسرتها. كانت النيابة قد وجهت له تهمة هتك عرض طفلة من غير قوة أو تهديد بعد أن تمكن من تجريدها من ملابسها واحتضانها وتصويرها على أثر علاقة عاطفية بينهم. وبعد رفض أسرتها خطبتها قام بنشر صورها على مواقع التواصل الاجتماعي. وتم إحالة المتهم عبد الفتاح عين ألف 19 سنة مبيض محارة ومقيم بقرية كفر سمعان مركز محلة للمحاكمة. المتهم قام في غضون في عام 2021 بدائرة مركز محلة ضمن محافظة الدهلية بهتك عرض المجني عليها الفتاة فه من غير قوة، وهدد المجني عليها والدها بإفشاء الأمور المتحصل عليها من الجريمة لحمل والد الطفل على التنازل عن القضايا المحررة. كما وجهت له النيابة اتهاما بالاعتداء على حرمة الحياة الخاصة للمجني عليها بأن نقل بواسطة الأجهزة الإلكترونية صورة شخصية لها في مكان خاص بغير رضائها، وذاع في غير علانية الصور المتحصل عليها للمجني عليها وكانت بغير رضاء صاحبة الشأن المجني عليها، وذلك عبر موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك. وأكد في عين والد الطفلة في التحقيقات النيابة بأنه على أثر نشوب خلاف فيما بينه وبين المتهم لتعرضه الدائم لابنته ورفضه ارتباطه، قام بنقل صور خاصة بالطفلة حال كونها مجردة بستر عورتها والتي تحصل عليها بيان ارتباطه بعلاقة عاطفية معها، بيهددها بنشرها لحمله على التنازل عن القضايا المحررة. وشهدت المجني عليها في أقوالها بأنه على أثر ارتباطها بالمتهم بعلاقة عاطفية فقام بالتحصل منها على صور خاصة بها وما أن نشب بينهما خلاف حتى قام بنشرها. أثبتت تحريات رئيس فرع الإدارة العامة للتكنولوجيا للمعلومات فرع شرق الدلتا صحة الواقعة نحو ما شاهد به الوالد وابنته وقيام المتهم بتهديدها شفاهة بإفشاء الصور الخاصة بالأخيرة والتي تعد خدشا للحياة.
خدشا للشرف فتم إحالة المحاكمة وهذا نقل على أخبار اليوم. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم منا كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم آمين. صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل سنة وأنتم طيبين. النهاردة عيد ميلاد السيد المسيح، عيد رب المجد، عيد جميل، عيد يسوع اللي اتولد في مزود البقر، عيد سعيد اللي اتولد ملك الملوك وهو طفل صغير في مكان حقير، أحقر المكان في وسط الجاموس ووسط البقر. الإله العظيم اللي حب يبيننا يعني إيه تواضع، يعني إيه محبة، يعني إيه كل حاجة حلوة. اللي اتولد في صورة إنسان فقير، وكان يعمل نجارا مع والده الجسدي يوسف النجار، اللي تعب كتير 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 صراحة. وأمنا العذراء مريم البتول الجميلة الحلوة. كل سنة وانتم طيبين، عيد ميلادنا يسوع المسيح المحب، اللي ما كانش حد بيسمع صوته في اي حاجة غير ان هو كان دايما يوصينا حبوا بعضكم بعضا كما احببتكم انا. ووصى تلاميذه كمان انه اوصيكم بوصية جديدة ان تحبوا بعضكم بعضا. ما اجمل المحبة، ما اجمل الحب، ما اجمل ان احنا نسأل على بعضينا، ما اجمل الرسالة الجميلة اللي دايما ربنا بيديها لنا، ان احنا يكون هدفنا السماء، هدفنا ربنا. هنتحاسب على كل حاجة، هنتحاسب حتى لو فكرنا ان احنا نتكلم، مش ان احنا نتكلم على اي حد او نتكلم على حاجة وحشة. لو اتكلمنا على حاجة ملهاش فايدة، لو اتكلمت مع انسان في موضوع مش هيفيده ولا ليه اي لازمة، ربنا هيحاسبنا على هذا الكلام. يا جماعة الشفاعة هي شفاعة، يعني مش نقول شفاعة كفارية، بنتشفع بالقديسين، عشان لو احنا مؤمنين حقيقيين واحنا سالكين فهم بيتشفعونا يتوسطونا عند ربنا. لكن حكاية ان انا هيجي قديس ويتشفع لي وهخش السماء، لا. حكاية ان ربنا هيحاسبني زي ما الاخوة الكاثوليكيين بيقولوا المطهر، ربنا هيحاسبني وهتطهر وبعد كده اخش الملكوت، لا. احنا ما بنعترفش بالكلام ده كله. ولكن النهارده يوم جميل، يوم عظيم، 7 يناير من اعظم الايام، 29 كهك. والنهارده قداس عيد الميلاد المجيد السيسي يبوح بسر عن علاقته بالبابا تودروس. ما هو السر العظيم؟ وخلي بالكم في كلمة قالها الرئيس السيسي وأعلنها أذهلت جميع المسيحيين وأذهلت المصريين بأكملهم. شارك الرئيس عبد الفتاح السيسي مساء اليوم بالأمس الخميس في فعاليات احتفالية الأقباط الأرثوذكس بعيد الميلاد المجيد في كاتدرائية ميلاد المسيح بالعاصمة الإدارية الجديدة. البابا تودروس يوزن بالذهب ويتوزن بالذهب. واعلن الرئيس عبد الفتاح السيسي خلال كلمه القاها في كاتدرائيه ميلاد المسيح بالعاصمه الاداريه الجديده سر للمصلين وجموع الحاضرين عن علاقته بالبابا تودروس. قال انتم ما تعرفوش حجم التقدير وحجم الاحترام والمحبه التي بأكنها لقداسه البابا. وقال كمان الرجاله بيتوزنوا بالمواقف والظروف الصعبه، واحنا مش عايزين نقلب ونتكلم على كلام ملهوش لازمه. يعني دلوقتي اي تحدي يهون لو كلنا على قلب رجل واحد. ووجه كمان الرئيس السيسي رساله للمصريين قائلا هنبهها مع بعضينا، اي تحدي او اي صعاب تهون لو احنا كلنا دايما على قلب رجل واحد. دي جمله من ضمن الكلمات اللي قالها السيسي واذهلت جموع المصريين. ووجه حديثه للمصلين وجموع الحاضرين كنت اتمنى ان اسلم عليكم كلكم، لكن ربنا يزيح عنا كلنا الجائحه اللي هي جائحة الكورونا قريب ان شاء الله. السيسي في عيد الميلاد المجيد الجمهورية الجديدة هي الحلم والامل والعلم والعمل. اوعوا حد يدخل ما بيننا. وقال كمان اوعوا حد يدخل بيننا، اوعوا حد يعمل فتنة ما بيننا. لن ينتهي كلام الرئيس السيسي قال ربنا يعني ان اكون خادم امين. يبقى اول حاجة ان هو لما قال ان احنا كلنا حاجة واحدة، تاني شيء خادم امين. كلمة خادم يعني خدام للكل وشريف للبلد دي، والبلد دي بلدنا كلنا، مفيش فرق بين مسيحي ولا مسلم. وحتى ما ذكرش كلمة مسيحي ومسلم وقال تتسع لينا كلنا. ورد الرئيس السيسي على شخص هتف قال ربنا يحميك يا ريس، قال ربنا هو اللي بيحمي، احنا في بيت من بيوت ربنا. الكلمة دي اللي اذهلت الناس.
شخص مسلم ورئيس مسلم لأول مرة يقول أنا بيت ربنا، ونرجو أن يحمينا ويهدينا ويكملنا. ربنا هو الذي يسبب الأسباب. واستقبل المصلون الرئيس عبد الفتاح السيسي بالزغاريط والأعلام كمان، والإعلام كان حاضر، وعقب الرئيس السيسي على حفاوة الاستقبال قائلا زغروطة جميلة جدا، الجمهورية الجديدة جمهورية الحلم والأمل. هنأ الرئيس عبد الفتاح السيسي المصلين بعيد الميلاد المجيد قائلا كل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله تكون سنة جميلة وطيبة علينا كلنا، وتكون بخير وسلام وأمان ورحمة ونعمة بإذن الله تعالى. كلام من الرئيس السيسي جميل جدا جدا، بيقول أنا بنتهز الفرصة دي عشان أقول لكل المصريين طريق عهدنا في ربنا، وعهدناكم بدأناه مع بعض، وإن شاء الله هنكمله مع بعض كلنا. مفيش فرق بين مسيحي ولا مسلم في عهد الرئيس السيسي، مفيش فرق، مفيش تمييز. هذا الطريق هو طريق الجمهورية الجديدة التي تتسع للجميع لنا كلنا بدون فرق أو تمييز. وبيواصل هي جمهورية الحلم والأمل والعلم والعمل، وهي جمهورية قوية ليس متهاونة أو غاشمة. كمان منذ قليل خورش الشمامسة فعاليات الصلوات الاحتفالية بحضور قداسة البابا تودروس الثاني بابا الاسكندرية بطريرك القراءة المرقسية والأفيف من الآباء المترنة والأساقفة، ووسط حضور شعبي بنسبة 50% من مساحة القدرية وإجراءات احترازية وقائية مشددة. وترأس قداسة البابا تودروس الثاني بابا الاسكندرية وبطريرك القراءة المرقسية فعاليات القداس الإلهي في مراسم الصلوات الاحتفالية. توافد عدد من رجال الدولة المصرية والرموز الوطنية بالمشاركة مع الآباء الكهنة اللقاء بإقامة الصلوات وفقا للطقوس القبطية الأرثوذكسية المتمثلة في رفع البخور وتقديم الحمل وتلاوة آيات وأسفار الكتاب المقدسة وسط إجراءات احترازية مشددة منعا من تفشي جائحة كورونا التي جانب تحصد من الأرواح وتتفشى لأكثر من عام بحضور شعبي بنسبة 50% من مساحة الكنيسة. ويواصل الاحتفال حتى الساعات الأولى من فجر اليوم 7 يناير. وكل سنة وانتم طيبين. شعب مصري، شعب جميل، شعب كله حب. أما هؤلاء المتعصبون، هؤلاء الذين لديهم فكر، يعني أقول فكر سافل، فكر إن هو يقهر أخوه أو إن هو يعتدي على أخوه، أو هو معتقد إن هو أقوى من أخوه، أو معتقد إن هو أغلى من أخوه، أو هو معتقد إن هو أفضل وأحسن من أخوه. لا إهانة لأي دين، مفيش أي إنسان من حقه إن يدين حد، مفيش أي إنسان من حق أو إنه يجرح أي بني آدم، مش من حقنا إن إحنا نجرح أي حد تاني. طلب صلاة عاجلة من أجل أبونا مكاري وزوجته بعد دخوله العناية المركزة. نشرت الصفحة الرسمية لأبونا مكاري يونان على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صورته هو وزوجته، وطلبت من الجميع الصلاة من أجل شفائهم بعد إصابتهم بفيروس كورونا ودخول أبونا مكاري العناية المركزة. وقالت نرفع صلوات حارة من أعماق قلوبنا طالبين من إلهنا الصالح محب البشر أن يتم شفاء المحبوب الغالي أبونا مكاري يونان وزوجته الفاضلة ليعاود خدمته المباركة ببركة شفاعة أمنا القديسة مريم والدة الإله. وتداول الجميع صورتهم طالبين لهم الشفاء العاجل قائلين نرجو من حضراتكم الصلاة لأجل الأب الغالي أبونا مكاري يونان وزوجته، حيث أنهم في العناية المركزة لإصابتهم بكورونا. المجد لاسم الرب. أبونا الغالي مكاري يونان، نرفع الصلوات يا إله القوات، ابنك وحبيبك الغالي عليك، ارفع عنه بصلاحك الأمراض. طبيعة الجسد ضعيفة. الكتاب المقدس وصف الجسد أنه إناء خزفي، عشان كده المسيح له كل المجد خلانا ننطلق ونحيا بالروح. ركب جناحات عشان نطير. ازاي لو امتلأنا بالروح؟ ازاي نغرد في اعلى سماء زي العصافير؟ الجسد الترابي الضعيف لا يتحمل السنين والايام. ربنا يتمجد معاه.
ويرفع عننا كل الأمراض والأوبئة ويجعلنا نصيب صالح في ملكوته، لإلهنا المجد الدائم أمين. وفي جانب آخر تحدث أبونا مكاري يونان خلال وعظته عن المعجزة التي رواها محمد محمود التي حدثت معه على يد أبونا مكاري يونان قبل الاعتقال بأيام في شهر 7 اللي فات. وعلق محمد محمود من جديد على كلام أبونا مكاري يونان عن حسابه الشخصي قائلا: قدس أبونا مكاري يونان بيتكلم على البوست بتاعي من الدقيقة 76 إلى الدقيقة 82، يعني من ساعة و18 دقيقة إلى ساعة و22 دقيقة. نقبل أيديك يا قدس أبونا مكاري يونان. كلام رائع، كلام جميل. ومع ذلك أيضا لدينا خبر آخر، وهو حزب الإصلاح والتنمية معلقا على مشاركة الرئيس عبد الفتاح السيسي للأقباط الأرثوذكس. حزب الإصلاح والتنمية معلقا على مشاركة الرئيس السيسي للأقباط باحتفالاتهم. هنأ الدكتور أيمن أبو العلا رئيس الهيئة البرلمانية لحزب الإصلاح والتنمية البابا تودروس الثاني بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية والإخوة الأقباط بمناسبة عيد الميلاد المجيد، داعيا الله أن يعم الخير والمحبة والسلام على كل المصريين. وأكد أبو العلا أن الرئيس عبد الفتاح السيسي أصبح أول رئيس مصري يتوجه كل عام لتهنئة المسيحيين في خطوة تؤكد تماسك الشعب المصري، وتؤكد أن الرئيس دائما يحرص أن يكون الشعب المصري كله على قلب رجل واحد. وأشار أبو العلا إلى أن الجمهورية الجديدة التي سماها الرئيس بأنها جمهورية الحلم والأمل هي رؤية طرحها الرئيس منذ اليوم الأول، وتأكيدا بأن مصر جاءت للعمل ونشر التسامح والمحبة، وعادت لريادتها من جديد ولثقلها في المنطقة وبين دول العالم أجمع. هنأ الرئيس عبد الفتاح السيسي البابا تودروس الثاني خلال مشاركته في قداس عيد الميلاد بقدرية ميلاد المسيح بالعاصمة الإدارية الجديدة. وقال الرئيس السيسي: أنا عايز أقول لكم على حاجة، أنتم ما تعرفوش حجم التقدير والاحترام اللي أنا بكنه لقداسة البابا تودروس. خلي بالكم الرجالة بيتوزنوا في المواقف والظروف الصعبة جدا، واحنا مش عاوزين نتكلم في حاجات ملهاش لازمة. بقول لكم خلي بالكم، وكل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد. وكمان قال الرئيس مش عايز اخد وقتكم عشان قداسة البابا تودروس وتحتفلوا بعيدكم، كل سنة وانتم طيبين وانتم في رحمة ونعمة من الله عز وجل. وقال مش هطول عليكم، عايز اقول لكم انا بتكلم ومن خلال الفرصة دي بتكلم كل المصريين، بقول ان احنا بدأنا طريق عهدنا فيه ربنا وعهدناكم بدأناه مع بعض، وان شاء الله هنكمله مع بعض كلنا، واحنا كمان معاك يا ريس. وترأس البابا تودروس الثاني بابا الاسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية صلوات قداس عيد الميلاد المجيد من قدرية ميلاد المسيح بالعاصمة الإدارية الجديدة. وحضر عدد من الوزراء قداس عيد الميلاد المجيد برئاسة البابا تودروس الثاني بابا الإسكندرية بطريرك الكرازة المرقسية، والذي يقام بقدرية ميلاد المسيح بالعاصمة الإدارية الجديدة، وعلى رأسهم الدكتورة إيناس عبد الدايم وزيرة الثقافة، والدكتور طارق شوقي وزير التربية والتعليم، نقلا عن الأهرام. كمان خبر آخر وهو خبر شيء من الجميل شاهد كلمة الرئيس من داخل قدرية ميلاد المسيح جملة جميلة وكلام جميل. ونعيد مرة أخرى، شاهد كلمة الرئيس. هنأ الرئيس عبد الفتاح السيسي المسيحيين خلال كلمته من قدرية ميلاد المسيح بالعاصمة الإدارية بعيد الميلاد المجيد، وأضاف وقال: إحنا في بيوت من بيوت الله، رجل مسيحي، رجل مسلم، شخص مسلم، رئيس المسلم يقول إحنا في بيت من بيوت ربنا اللي حامل البلد دي ربنا سبحانه وتعالى، دايما ندعيه ونتوسل إليه. وأضاف السيسي: مش عايز اخد وقتكم عشان قداسة البابا تودروس وتحتفلوا بعيدكم، كل سنة وانتم طيبين وانتم في رحمة ونعمة من الله عز وجل. وقال ايضا الرئيس السيسي خلال كلمته: مش هطول عليكم، عايز اقول لكم انا بتكلم ومن خلال الفرصة دي بكلم كل المصريين، بقول ان بدأنا طريق عهدنا فيه ربنا وعهدناكم
بدأنا مع بعض وإن شاء الله هنكمله مع بعض كلنا. هنأ الرئيس السيسي الحاضرين في قداس العيد الميلاد المجيد، فيما استقبله الحاضرون بالزغاريط ليعقب السيسي ضاحكا زغروطة جميلة جدا. وواصل الرئيس عبد الفتاح السيسي إلى مقر قدرية ميلاد المسيح بالعاصمة الإدارية الجديدة لتقديم التهنئة لقداسة البابا تودروس الثاني بابا بطريرك الكرازة المرقسية وجموع المسيحيين بمناسبة الاحتفال بعيد الميلاد المجيد. واستقبل البابا تودروس الثاني الرئيس السيسي لدى وصوله بصحبته الأساقفة المشاركون له بالصلاة، وذلك عند المدخل المؤدي إلى الكنيسة وسط أجواء من الترحاب. وشهد دخول الرئيس السيسي إلى الكنيسة الكبرى بقدرية ميلاد المسيح حالة من الفرح بين المشاركين في الصلاة الذين رفعوا أعلام مصر والورود ترحيبا به، حيث حرص الرئيس السيسي على مصافحة مجموعة كبيرة من الحاضرين للصلاة مقدمين له باقات من الورود. وترأس قداسة البابا تودروس الثاني صلوات قداسة عيد الميلاد المجيد من قدرية ميلاد المسيح بالعاصمة الإدارية الجديدة بحضور كبار رجال الدولة وعدد من الوزراء والسفراء والشخصيات العامة وممثلي وسائل الإعلام. والصورة التي لديكم أن الرئيس السيسي لم يحمل الصليب أبدا، إنه شخص مسلم والكل يعترف بذلك، لكنه شخص به سماحة، به حب، به وداعة، به حب لكل المصريين، لا يميز ولا يفرق بين أي شخص آخر. هناك من الأشخاص التي تفبرك هذه الصور من أجل إشعال الفتنة، من أجل إشعال وإدخال الدسيسة بين المصريين، ولكن هناك من يدس السم بين المصريين، لكن المصريين واعيين، لا فرق، ولا أقول أبدا هناك مسيحي أو مسلم، كلنا مصريين، كلنا أقباط. ودخل موكب قداسة البابا تودروس الثاني إلى صحن الكنيسة وسط ألحان الشمامسة وبصحبته أساقفة الكنيسة المشاركون في الصلاة والآباء والكهنة والشمامسة، حيث تلوا الألحان والترانيم الخاصة بميلاد السيد المسيح. وتعد قدرية ميلاد المسيح بالعاصمة الإدارية والتي افتتحها الرئيس عبد الفتاح السيسي في الأعوام الماضية، وهو يعتبر من أكبر الكنائس في الشرق الأوسط، ومساحتها تسع 8200 فرد، وهي عبارة عن طابق أرضي وصحن ومنارة بارتفاع 60 متر. وترأس قداسة البابا تودروس الثاني وسط إجراءات احترازية مشددة، وبدأ صلوات القداس الإلهي لعيد الميلاد المجيد مساء الخميس، وبدأ القداس في 7 مساء وانتهى بعد منتصف الليل في العاصمة الإدارية الجديدة بحضور أحبار الكنيسة. وفي سياق متصل البابا تودروس الثاني إن في ميلاد المسيح فرحة كبيرة جدا في كل عام، ورسائل عديدة نتعلمها من ميلاد مولود المزود في قرية بيت لحم في أورشليم القدس. وقال البابا في رسالة له بمناسبة عيد الميلاد المجيد إن في ميلاد المسيح بدأت رحلة الخلاص للإنسان من الخطية. وقال إن ميلاد المسيح قدم عدة رسائل في الحياة، وهي أن الميلاد يعني البداية الجديدة، هو بداية جديدة، والبداية دائما تمتلئ بالفرح والرجاء والأمل. وعندما يبدأ الإنسان مشروعا أو دراسة أو عائلة يبدأ في تكوين بدايات جديدة التي تملأ الإنسان بالفرح. وقال البابا تودروس إن الميلاد قدم لنا نور للحياة، فميلاد المسيح حدث ليلا وكان في المزود، ولكن في ظلمة الليل يظهر الملاك بنور عظيم. وواصل البابا أن الرسالة الثالثة هي رسالة الدعوة، فالميلاد دعوة جديدة، فعندما يولد طفل يكون هناك دعوة لمسؤوليته ورسالة في حياته يمارسها في عمره الطويل الذي وهبه الله له. وهنأ البابا برسالته إلى جميع الكنائس القبطية خارج مصر والمطرنة والأساقفة والآباء الكهنة والقمامسة والقصوص والآباء والرهبان الذين يخدمون خارج الأديرة، وأيضا الرهبان والراهبات في الأديرة، وكل الأسر القبطية والشباب والأطفال والشعب القبطي ببداية العام الجديد 2022 وبعيد الميلاد بحسب التقويم الشرقي. وختم البابا رسالته بالقول: الميلاد بداية جديدة، نور جديد، دعوة جديدة يمارسها الإنسان بحياته، مضيفا صلواتنا ودعواتنا لكم من خلال آباء الأديرة القبطية في مصر، متمنيا لكم مع رسالة هذه دوام الصحة والعافية، ليعطيكم الرب نعمة وصحة كاملة، حافظا أيامكم حتى وإن كنا في أزمنة وباء
وجائحة، ولكن لنا ثقة كما يقول داود النبي: الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أرتعد. مزمور 27. وأرجو لكم كل خير وسعادة في هذا العام الجديد. نقلا عن المصري اليوم. أحبائي وأعزائي، كل سنة وأنتم طيبين، كل سنة وأنتم مبسوطين، كل سنة وأنتم دايما في سعادة وفرح. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ويا رب تكونوا دايما بكل خير وسعادة، ويا رب دايما تكونوا أحسن الناس. لا فرق بيننا، كلنا مصريون، كلنا مصريون، كلنا مصريون. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. شكرا وسلام الرب يكون معكم. عيدا هنيئا لكم لكل المصريين، ويا ربنا يحافظ عليكم. لا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير.